منعود طبعا بعد هالروبورتاج المميز مع ضيفتنا الجد مميزة نجوى كرم. نجوى كرم، أهلا فيك من جديد. أهلا فيكم. طبعا حكينا عن كثير مواضيع وعن مواضيع خاصة بالأغنية اللبنانية. هل يا ترى شي نهار رح نشوفك بدويتو مع مطرب خليجي أو مطرب عربي؟ أكيد ما عندي مشكلة، بحب. هل في شي على النار هيك عم يتحضر؟ صراحة لا، بس الفكرة بحبها واردة. يعني. واردة. إيه واردة. نجوى، بتصوري اوقات الواحد لما تساليه سؤال ويجاوب بطريقه بلا ما يفكر فيها قد ايه مهمه؟ يعني معقول الفنان من الحمزان قبل شوي كريستينا كنت عم تساله اذا فكرنا بكره سمعته قال مع نجوى انه عم بيصير في دويت، ما خلصنا نجوى كرم من دون تردد دغري قال نجوى. شو بتعني لك هيدي؟ هيدي معناتها انه عن جد هو بفكر هيك، وهيدا صدق، هيدا صدق منه، وانا بنبسط لانه ملحم الزين صوت مقتدر. وهل بتشاطريه الرأي؟ ما عندي مشكله، لانه قلت لك انه المطرب ملحم الزين مساحه صوته حلوه، خامه صوته رائعه، اداؤه فظيع، فانا ما عندي مشكله يكون صوتي الى جانب اي صوت بأدي حلو. لكن هلا بنقول لكل الملحنين والكتاب اللي عم يسمعونا انه يحضروا غنيه لنجوى كرم. كانوا عم يحضروا قبل ما يسمعونا حلو شو يعني بتقولوا لهم يحضروا. بس اول شيء لنجوى كرم. كريستينا، انت كيف لقيتي لي حالك كمذيعه بقى؟ هلا انت بدك تخبريني. انا بدي لا انا بهمني قلت له في صوت حلو، رايك راي المشاهد اللي صوت في بحه حلوه على هالاذاعه. انا عاده الاصوات بعرف مين بشيل مين الصوت، هالصوت مش مارق كثير على راسي. مذيعه جديده جايبينها، بعدين قالوا لي لا كريستينا انت فاتت علينا على الوسط الفني بقى، من وسط الجمال للوسط الفني، وبعدين نحفتك مضاعفتك مجملتك ضيفي جمال عليه بطريقه ايجابيه. يعني هلا سمعتك عم تقولي ما بدك ورا العظيم امرأة، بدك حد منه. بس لا، اذا كنا وراه وكان هو العظيم، عظمته بدها تنعكس علينا، وما بيقدر يكون عظيم الا ليكون في اتحاد طبعا. فهون ما بتطلبي انت تكوني حده، كوني انت وراه، لانه ما فيك تسندي انت وحده، بدك تسندي انت وراه. ما في اسنده هيك يعني ما في يزيد شيء عليها. السندي ولا يمكن الست تقدر تسند هي وقاعده حدك، هي وراك هيك بدها تعمل لك لحتى هيدي على كل حال نجوى، انا معك. نحن طالعين مباشر، بس هيدي رح سجلها بالبيت نحن وقاعدين، اي شيء بتقليه بحط. انا مطرح اسمعي نجوى، وانا بقول لك هيك سندي وينك يا سندي. انا بعملها ما عندي مشكله. انت اوكي، هيدي بحطها على طول لحتى نسمعها على كل حال. نجوى، هيدي مش اول مره طبعا بتشاركي بمهرجان قطر، ومهرجان ضخم جدا. شو بتخبرينا هيك عن هالمشاركه هاي؟ قد ايه بتحسيها مميزه بالنسبه لإلك؟ كثير انبسطت، كثير فرحت، خصوصا انه زمان بنقول انه لازم يكون لما دعيونا على مهرجان الاغنيه اللبنانيه وبقطر بالذات، انا انهزيت يعني مهرجان الاغنيه اللبنانيه وبقطر، يعني عاده حتى نوعا ما بيكون عندنا نوع من التقصير بلبنان انه نعمل تكريم للاغنيه اللبنانيه. بحسسك هالشيء بمسؤوليه اكبر؟ بحب وبرغبه، بس اكيد كل ما بنحس في كاميرا عم بتضوي قدامنا لحتى تطلع صوتنا وصورتنا قدام الناس، بنحس برهبه وبخوف وبقلق، لانه دائما بنحب نحافظ على صوره بحبوا يشوفونا فيها الناس. على كل حال نجوى، بكره رح يكونوا في ناس، وهالجمهور والشعب القطري الراقي عم بيحضروا، انا وكريستينا كمان عم نحضر، يعني كلنا رح نكون عم نحتفل على صعيد اذا بدك قطر، مثل ما بيقولوا على هوا لبنان، وعلى الصعيد العربي، يعني كل الناس عم تشوف على الهوا مباشره. ان شاء الله بيكون الاحتفال يا طوني، بيكون احتفال لما بيحل السلام بلبنان، بيكون احتفال اكبر، وبنعمله مش بس بقطر وبلبنان، بنعمله بكل الدول العربيه، لانه لو كان في النخوه اللي بقلب قطر الكبير، لأن تشوف أنه لجارة لازم يكون في سلام بكل الدول العربية، بقول نداء. شو بدنا بقى بالمال؟ شو بدنا بقى بالحرب؟ عمر الإنسان 60 سنة على الأرض، مش محرزة. أكتر شيء منحس بهالنوع من، خليني أقول لك مش تصوف، خليني أقول لك من هون للعودة للذات، لما بمثلنا شخص قريب، وإن شاء الله بعيد الشر عن كل الناس، بنحس انه زهدنا بالدنيا والدنيا فانيه. خلينا نعيش بسلام على الارض ونحب بعضنا باخوه، والطمع ما بيودينا غير لنتائج سلبيه بهالحياه. خلينا نكون محبين لبعضنا، ونتيجه هالمحبه ما بتكون غير نور وغير يعني من روح الله كل الناس
ربنا حاطط فينا اشياء جميله ما نشوهها بطمعنا وبهالجشع اللي فينا. نعرف قيمة بركته اكيد ونعمه. على كل حال نجوى بدي اقول شغله، انا كمان باللي عم بتقوليه بدي اضيف شيء مهم كثير كمان، اقول للمشاهدين اللي انا بشعر فيه وبحسه انه اليوم الشعب والجمهور اكيد القطري اللي عم بيحط الوطن اول شيء، بعدين بيجوا هن المصلحه الشخصيه. مصلحه الوطن قدرت انه تبني الوطن، قدرت اليوم تعمل هالمهرجان، قدرنا انه نوصل لاول مره بتاريخ العالم العربي بال 2022 رح يكون كاس العالم لكره القدم هون، ومثل ما بيقولوا كمان الخير لقدام كاملين، فعلى طول نكون نتماثل بهالدولة اللي بتجي مصلحة الوطن. صحيح. مصلحة الدولة هي أول شيء، بعدين حضارتها سياحتها. أنا حضرت الكأس العالم بالتنس السنة الماضية، حضرت الفينال وانبسطت كثير، وحسيت انه وحده من ويليامز، قال ويليامز بدها تربح، سيرينا بفتكر، سيرينا وحده من قال ويليامز سيرينا بفتكر، وربحت. وحسيت انه هالدوله اللي بتعتني بالرياضه هي دوله عايشه بصحه، جسمها سليم، لانه لما بتفكر لانه عقلها سليم، عقل سليم، لانه بفكر بهالطريقه، يعني عن جد عم تفكر بمصلحه شعبها، بمصلحه وطنها. بس هو ان في شاء الله رياضه عقبالنا بلبنان نحن في عندك رياضه، في ننعدي من هيدا الشيء. بس انا حبيت التحدي، نفكر كريستينا، انا حبيت التحدي انه كاس العالم سنه 22 تحدينا فيه حدا كثير كبير. اكيد طبعا وحش العالم، وحش العالم، عم بحكي بالسلطه بالقوه. نعم. يعني اخذناها من امريكا بشكل متوازي، يعني بقول اخذناها لانه قلنا الشرف نقول انه قطر ونحن واحد. اكيد اخذناها من امريكا كاس العالم سنه 22. نحن موجودين ليلى انه كمان هالدوله عم تشتغل بشكل متوازي، يعني صحيح الفوتبول او الرياضه. صحيح. كمان ليلى عم نحكي عن الحي الثقافي اللي هو عم يحكي عن الثقافي اللي كمان بيوصل العالم العربي للعالمية. بس هو صلنا وقت عم نحكي ونحن بعد ما سمعنا هالصوت الحلو والمميز. نجوى هيك رح تسمعي بكره يا كريستينا؟ هيك اكيد ما في شيء، رح تسمعي كثير بكره، بس بنحب نسمع منك يا شغله ريت هيك صغيره. يا ريت. انا يعني بتمنى، انت ما بتعرفي انا ايدي هلا كيف مجلدين، وانا بتمنى انه بكره مع انك كثير مرتاحه على الكاميرا. مرتاح كثير، بيوحي لك هذا الشيء، بس اذا ما بتعرفي من جوا انا شو ببقى حاسه. نحن فكرنا انه وجودنا كمان رح يريحك. انا برتاح بوجودكم، تسلمي، لانه انا بكامل الثقه انه انا بين ايدي امينه اكيد، وانا مبسوطه اني مشاركه بهذا المهرجان. ان شاء الله بينعاد على كل العالم بالخير وبالعافيه، وبراس السنه تكون سنه 2011 سنه خير وبركه لكل الناس. نجوى كرم، بالعاده انت منظمه بحياتك، يعني حاطه مثل ما بيقولوا رزنامه او برنامج لل 2011 ولا مش هلا بتحطي قبل؟ بحط لك اكيد، انا بحب، لانه اذا بيدخل على برنامجي شيء جديد بشكل مفاجئ كثير بزعل، الا اذا كان شيء كثير حلو، الا اذا كان شيء كثير حلو، فبرمج حالي على اساس اني بنظم كيف لازم اعمل البوم. على حياتي الفنيه عم بحكي كيف لازم اعمل البوم، كيف امتى لازم يصدر، امتى لازم اعمل كليب. اما بحياتي العاديه والاجتماعيه عايشه نوع شبه روتين. انا انسانه بيتوتيه شويه، ما بحب اظهر كثير من البيت. انتبه على صحتك، رياضه، على اكلك والرياضه، رياضه باستمرار، سبور كل يوم بعمل كم ساعه سبور. بيفرحني هذا الشيء، بيبسطني، بيجملني، بيخلي لي راسي وجسمي يشتغلوا صح، وهيدي الحياه. نجوى سؤال سريع، انت هلا خارج اطار شركات الانتاج، شو تغير، شو اللي تغير بهيدا الموضوع، وشو اللي قدرتي تقدميه لنفسك ما قدروا شركات الانتاج يقدموا لك؟ انا حتى لو كنت برات شركه الانتاج انا دائما بحس حالي جواتها لاني بحبها. هالشركه اللي عطتني كثير، وانا ما تعودت اشرب من البير وارمي فيه حجره. بقى بقول انه بس اللي قدرت حصلت عليه وما كنت قادر احصل عليه بشركتي اللي انا بحبها هو عدم الاحتكار. انا ما بحب الاحتكار، وهذا الشيء كان نوعا ما عم يضايقني، ولكن هي من حقها كشركه منتجه. بتحسي باخرك بمسيرتك هذا الشيء؟ لانه لما كنت برات موضوع الاحتكار بالتسعينات كنت حاسه حالي افضل على الساحه الفنيه من خلال الانتشار. يعني الحريه عندك مهمه، مش بس على صعيد الفن، بكل شيء عم تحكي بحياتك. الحريه مهمه، الحريه مهمه. نجوى كرم، سؤال على طول بيتردد ببالنا بنفكر فيه، انه طيب واحد ما بيقدر على طول يختار الشغله، كيف بده يتاكد انه الشغله صحيحه؟ نجوى كرم، بس لحتى يعرفوا اللي عم بيشوفوكي هلا بكل العالم العربي، كيف تختاري الاغاني؟ يعني هالحدس اللي عندك اياه، احساسك، الخبره،
الناس اللي حواليك. طب اغلبيه اللي عملته نجوى كرم بالاغلبيه ناجح، هيدي منا هينه اذا حطيتي بالمية هالقد نجاح. طب كيف عم بيكون؟ اتكالك على الله، خبرتك اللي موجوده، الناس اللي حواليك، ولا عندك شعور؟ في ناس بيكون عندهم حدس قوي، بيكون عندهم شعور انه شايفه فيها شيء هالغنيه. في كتير اشياء من اللي قلتهم هني مجموعه لحتى يسببوا لي ايحاء اختار الاغنيه. اولا احساسي، حدسي، تلقي للاغنيه. انا بختار الاغنيه مش على انه نجوى كرم بدها تغنيها، بختار الاغنيه على انه حدا ما بحبه بده يغنيها. يعني في تحدي لنفسك بهذا مش الموضوع؟ تحدي، يعني بشوف حدا كتير ثقيل عم يتقبل اغنيه مش بسهوله انه يقدر يقبلها الا اذا كانت هالاغنيه عن جد فيها كل المقومات لتفوت على القلب من دون عناء، من كلام، من لحن، من توزيع. صعب شويه بشغلي باختيار الكلمه، باختيار اللحن، بمشاركتي للموزع بتوزيعها، بتنفيذها صعبه، ولكن لاني بصور لها صوره بحلمها للاغنيه، بشوفها من ساعه اللي بسمعها على العود. ما بيهمني الاغنيه لما بسمعها على العود اسمعها اقوى من بعد تتنفذ، لانه اليوم باجواء التقنيات الموجوده نعم. اوقات بنشوف الاغنيه عم تتنفذ عكس ما سمعناها، بنصير نقول اوف اغنيه كثير حلوه بتغنيها من دون شيء احلى بكثير مما انها تنفذت، او انه الميكساج، او انه في كثير اشياء ممكن تشوه لها معالمها للاغنيه وفطريتها. بحاول قد ما فيني حافظ على الاحساس الاول اللي تلقيت فيه الاغنيه اني ابرزها للناس لحتى يتلقوا. نجوى كرم اهلا وسهلا فيك، والقعده معك ما بينشبع منها ابدا. بشكرك، اجاكي تلقي انه خلص الوقت. بالعكس. نجوى بتمنى لك كل التوفيق. شمس الغنيه اللبنانيه ضويتي على كثير من الناس، نتمنى انه الشمس تضل مضويه حياتك ومسيرتك. انا بشكركم وانتم كمان بنشوف حالنا فيكم، بنتمنى انه كمان تدوروا لنا الدنيا باللي انتم عم تقدموا، ونحن ناطرينك بكره طبعا باللوك المميز على طول والصوت والحضور المتالق دائما. مشاهدينا نحن رح نترككم ونودعكم الليله، انطرونا بسهره بكره على الساعه 6:30 على تلفزيون قطر، وما تنسوا طبعا البرامج اليوميه رح تكون خلال النهار واللي بتغطي هالمهرجان. تصبحوا على الف خير. تصبحوا على خير.